السلام عليكم خواتاتي، مع وصفات سماسين Cuisine. اليوم جبت لكم طبق جديد هايل بالبزاف وبنين. نبداو على بركة الله. المكونات هنا عندي في هاد الطنجره هادية عندي بصل شوية، حكمشه تاع بصل، عندي اسمه الحميصه، عندي الملح، زنجبيل، فلفل كحل والكركم، و bien sûr دوك ندير الزيت. وسمحوني، دوك ندير deux cuisses تاع الدجاج، نسيت ما درتهمش، دوك نديرهم. هنا عندي حبه بيض، هنا عندي la viande hachée هكا درت لها الكركم، زنجبيل، الملح وفلفل الكحل وكمشه تاع بصل، ونزيد لها المعدنوس، نزيد لها كمشه تاع المعدنوس. هنا عندي تانيك عندي le flanc تاع ال poulet، رحيتو ودرت له كمشه تاع بصل كيف كيف، زنجبيل، فلفل كحل، الكركم والملح bien sûr، ونزيد له كمشه تاع المعدنوس. دوكا خواتاتي، دوكا هاد الطنجره دوك ندير لها deux cuisses تاع الدجاج ونديرها فوق الفرن طيب، تتقلى و même temps طيب، ومن بعد نوريكم كيفاش راح نكمل la suite. استناوني خواتاتي، مازالهم des étapes. خواتاتي، هذيك الحبة تاع البيض ضربتها، دوك نبدا نضيف غير بالعقل لهنايا، ونزيد ندير هنا تانيك في ال poulet ونطمها. دوك نشوف est-ce que هاد الخليط كي ندير له هاد شوية تكفي ولا لا. لا، الا ما كفاتنيش نزيد له حتى نكمل هاد الحبة بيض، ولا كفات سما ماشي obligé تكملوا هاد الحبة تاع البيض. ولا اني درت le poulet، les cuisses تاع les poulets، درت تاع ال poulet درتهم، سمحوا لي، درتهم في الطنجره يتقلاو en même temps. دوك نكمل لكم la suite، استناوني خواتاتي، مازالهم des étapes. هاوليك خواتاتي كاش حليتو، هاوليك درت شبت نيلون تاع sachet هكا، sachet رقيق، حليتو كامل هكذايا، وزدت même حليت تاع la viande hachée، هاوليك رقيق هكذا. دوك نرفد هاد ال sachet هدايا ب la viande hachée، نديرو فوق هدايا، فوق هذا ال poulet haché، نخلطهم كيف كيف. دوك نوري لكم كيفاش، استناوني خواتاتي. دوك نرفدو غير parce que يجي ساهل، déjà كي تقدري ترفديه ساهل، ماشي حاجة صعيبة. نحطو فوق هدايا ونوريكم la suite. استناوني خواتاتي، مازالهم des étapes. هاوليك خواتاتي كيما حطيتو، هاني دوك راني نبريسي فيه هكذايا. تحبوا ديروا بيديكم، تحبوا ديروا بالحلال، كيما تحبوا. دوك انايا دوك نجيب papier film ونعاود نديرو في ال papier film parce que دوك نديرو يفور en même temps. دوك نوريكم خواتاتي des étapes هكذايا. نحب نديرو هكذا، دوك نجيب الفرماج، ندير هنا فرماج هكذايا منايا من الفرماج، ونحي هذا النيلون هذايا رقيق، وندير الفرماج هكذايا، ومن بعد نبدا نلوي فيه شغل biscuit roulé، هو roulé تاع ال viande hachée بال poulet. هاوليك هكذا خواتاتي، دوك ندير الفرماج في قلبو ونوريكم la suite. خواتاتي، هاوليك درت له papier film، هاوليك ال papier film قلبتو rapidement، ساهل تقلبوه parce que هو كي يلصق يلصق فداك النيلون تمتم يتقلب هكذا. نبدا نلوي فيه غير بالعقل هكذا، ها شوفوا légèrement هكذا. تحبوا ديروا la viande hachée من الفوق، تحبوا ديروا poulet haché من الفوق، ها هوك نلويه هكذا légèrement هكذايا. نجبدو ليا خواتاتي هكا، ها هوك يجيك شغل كاشير. من بعد نربطو منه، نبريسيه bien هكايا، من بعد نديرلو هاد النيلون هكا ونلويه bien، يجي un boudin كبير. تحبوا تخشنو، تحبوا نتيا وانتي والوسمو ديالك هكذا. ونبدا نلوي فيه غير بالعقل هكا en même temps. دوك راني درت قدره تاع القدرة باش نديرو يفور هكا، ندخلو في القدرة يفور. انا ما نديروش يطيب في la sauce، je préfère نديرو يفور قد ما تزيرو bien هكذايا. دوكا هاوليك خواتاتي درتو في القدرة تاع الطعام، درتو يفور، دوك يبدا يغلي الماء ويفور، دوك يطيب لي، نغطيه ونخليه يطيب لي غير بالفوار، ماشي شرط زعما نديرو في la sauce ولا حاجة. ودوكا واش حبيت نقول لكم على الفرماج، ديروا اللي جات، ديروا même تاع les portions، صدقوني غير هذا le plat غير هايل ما شاء الله. تقدروا ديروه. دوكا في رمضان، رانا في رمضان نديروه، سيوه والله ما تندموا. يعني انا درت هاد le boudin صغيور وعلى حسب القدرة، parce que انا عندي قدره تاعي هذه صغيرة درتو هكا بريسيتو درتو هكذا، mais بصح وحده اللي عندها قدره تاعها كبيرة يقدر يجيها شغل طويل كبير الله يبارك ويقطع لها. انا دوكا نخليه يفور حتى يطيب bien ومن بعد نكمل لكم la suite. En même temps هاي القدرة هاي ليك راهي او le poulet هذاك، le poulet هذا اختياري، تحبوا ديروه تحبوا ما ديروش، parce que déjà اصلا رانا درنا اللحم والدجاج تسمى نقصو، انا حبيت برك نديرو. دوكا خواتاتي استناوني كي نحيه ويطيب لي دوكا، ومن بعد تيك دوكا يا est-ce que نقليه نحمرو غير هكذا، نحمرو نديرو في la sauce ولا نديرو directement في la sauce. دوك انا نوريكم كيفاش راح نديرو، استناوني خواتاتي مازالهم des étapes. هاوليك راني درتو في طبق التقديم، صدقوني غير جا ما شاء الله. انا ما قليتوش، ما حبيتش نقليه، قلت الزيت بزاف. درتو يطيب في المرقه تاعو، شرب هذيك المرقه bien. هاوليك صدقوني غير جا ما شاء الله، جا roulé poulet مع la viande hachée، poulet haché مع la viande hachée، جا هايل روعه وبنين، الريحة تاعو دايرة حاله. هاوليك فخد تاع الدجاج، هاوليك نقسمو قدامكم، شوفوا خواتاتي جا ما شاء الله، صدقوني غير جا روعه. الفرماج في قلب la viande hachée جا هايل. واش حبيت نقول لكم خواتاتي، ماذا بكم تابونيوني chaîne YouTube، تفعلوا الجرس وديروا les j'aime وتبارطاجيو le maximum، وان شاء الله كي تسيوه تاكلوا بالصحة والراحة، وستناوني في وصفات واحدة اخرين. سلام وصحة فطوركم.